السلام عليكم. اليوم باش نعملو montage anglaise، montage pratique réel. معناتها اول حاجة باش تعمل المونتاج لازمك ligne mère. Ligne mère كيف باش تمشي تشري، تقولو خيط نيلون تاع anglaise، برشا انواع فما، اما normalement كي تمشي تشوف لازم تلقاها مكتوبة sinking. Sinking اش معناتها؟ معناتها يغطس فيسع، يغطس في الماء. باهي، و normalement تاخد diamètre 20 centièmes، 20 centièmes تحفون برشا. باهي، ناخذو ligne mère. اول حاجة باش نعملوها nœud d'arrêt، او ناخذو حكاية 20 سنتي خيط tresse ونعملو ال nœud d'arrêt نتاعنا. نحطو الزوز هكا فوق بعضهم ونعملو boucle، نعملو boucle بال tresse ونعديه 5 مرات، 5 مرات على ligne mère. 1، 2، 3، 4، 5. وبعد نكبسو بشوية بشوية. نكبسو بعد نقصو الزايد. عملنا ال nœud d'arrêt نتاعنا. باهي، ثاني حاجة باش نعملوها هي نعديو هذه l'attache نتاع ال flotteur. L'attache flotteur فما برشا انواع، ناخذ l'attache تاع ال flotteur. نعديوه، نعديوه في ال ligne mère. Voilà. تالين يلقى nœud d'arrêt اللي عملناه قبيل. نحطو ال flotteur متاعنا. Voilà. باهي، بعد ما حطينا ال flotteur نحطو كيما قلنا deux stop-fils، deux stop-fils en silicone، نحطوهم deux زوز ورا بعضهم. نقول لكم علاش. 1، 2. Voilà. هاك فما stop-fil ولهنا nœud d'arrêt. نزيد نقربهم شوية. Stop-fil هوني nœud d'arrêt. باهي، Émerillon agrafe كيما هذي. Taille صغيرة. باهي، شو عملنا تو؟ Émerillon agrafe، ومن بعدو un stop fil، l'attache flotteur، و nœud d'arrêt. هاك nœud d'arrêt، attache flotteur، deux stop fil، وفي الاخر micro émerillon agrafe. باهي، قول قايل علاش عملناهم هذوما les deux stop fil؟ Les deux stop fil هذوما باش يحميو ال partie plombée تاع ال bas de ligne. ناخذو القياس نتاع ال flotteur. ال flotteur ما يلزموش يمس في الميكرو في الواحد émerillon agrafe. نزيدو نقربو شوية هاك. لازم ديما بعيد شوية ما يخلطش الطول. باش تشوف الطول flotteur ما يلزموش يمس في ال émerillon agrafe، ديما تخلي بعيد شوية باش تحمي ال bas de ligne نتاعك من التخبيل. كي يخسر كي تحط هكا تقرا حساب تحط stop fil، تبعد stop fil من micro émerillon de toute façon اللي ال flotteur ما يمسش، ال bout تاع ال flotteur ما يمسش في ال émerillon agrafe، لازم يكون هكا على التخبيل. ان شاء الله نعملو troisième partie sur ال bas de ligne. ال bas de ligne شنو؟ Y compris répartition des plombs و les empiles suivant l'état نتاع ال mer، suivant ال courant وال vent و suivant ال poisson اللي حاجتنا فيه، suivant الحوت اللي نحبو نصطادوه. هاي السلام عليكم.